انت عارف 10 ذي الحجه اللي انت كنت بتضيعها كل سنه؟ انت عارفه الليالي العشر اللي انت كنت بتضيعها كل سنه؟ انت عارف ايه؟ انت تعرف ان ابن عباس رضي الله عنه قال ان الحسنه فيها ب 700 ضعف وهو واقف يوم القيامه؟ ايه يعني كانت صفحه القران ب 700 صفحه؟ ده ختمه القران كلها 600 صفحه، يعني كان ختمه القران ب 700 ختمه، يعني كان قرايه صفحه قران في 10 ذي الحجه اعلى من ثواب ختمه قران براها. يا ندمي تعالى، انت تعرف ان ابن عمر قال عن 10 ذي الحجه ان عمره في 10 ذي الحجه احب الي من عمره في رمضان. عمره رمضان اللي النبي عليه الصلاه والسلام قال عليها انها تعدل حجه مع النبي صلى الله عليه وسلم. شوف ابن عمر بيريد انه يوصل لك ان الاعمال كانت بتضاعف في هذه الايام قد ايه. يعني تخيل التسبيحه اللي ب 10 حسنات بقت ب 7000 حسنه، كلمه الحمد لله اللي ب 10 حسنات بقت ب 7000 حسنه، حرف القران اللي ب 10 حسنات بقى ب 7000 حسنه. يا ندمي. وتلاقي واحد يجي يقول لك انت تعرف ان ابن رجب الحنبلي رحمه الله قال لك ان مضاعفه حسنات فرائض 10 ذي الحجه اعظم عند الله من مضاعفه فرائض 10 رمضان او رمضان. يعني صلاة الظهر في 10 ذي الحجة اعظم في الثواب من صلاة الظهر في رمضان. انت تعرف وان مضاعفة حسنات نوافل 10 ذي الحجة اعظم عند الله من مضاعفة حسنات نوافل رمضان. يعني قيام الليل في 10 ذي الحجة ممكن يبقى اعلى من قيام الليل في رمضان الا ما كان من ليلة القدر طبعا. يعني ختمة القرآن في 10 ذي الحجة اعظم عند الله من ختمة القرآن في رمضان. الصدقة في 10 ذي الحجة اعظم عند الله من الصدقة في رمضان. يعني انت بتتعامل مع موسم مفيش فيه هزار يا جماعة. تسونامي العشر، زلزال، طوفان حسنات هيغرق كل السيئات، ربنا بعتهولك، اوعى تضيع الفرصة دي. الامام الاوزاعي قال لك ان اجر عبادة اليوم باجر غزوة في سبيل الله. يعني تخرج ب10 غزوات في ميزانك في سبيل الله. صدق او لا تصدق ان انت قدامك فرصة ان انت تنجو من كل احوال الاخرة لو فزت بال10 ايام دول. لما انت بتعصي الشيطان بيضحك عليك في معصية، بينكت في قلبك نكتة سوداء. يعني ايه نكتة سوداء؟ يعني مستوطنات شيطانية جوه قلبك، يعني معسكرات شيطانية الشيطان احتلها جوه قلبك. الحتة اللي من قلبك اللي لسه ما اتحطش فيها النكت السوداء، اللي لسه بيضاء، ديت الاماكن المحررة اللي لسه الشيطان ما سيطرش عليها. يبقى انت عشان تبدأ تسترد الحتة اللي اتاخدت من قلبك لازم تعمل ايه؟ لازم الاول تنطلق من الاراضي المحررة. ايه الحتة اللي لسه سليمة في قلبك؟ ايه العبادة اللي لسه حبيبة القلب؟ ايه الحتة اللي لسه قلبك متعلق بها في العبادة؟ ايه؟ قراءة القرآن، قيام الليل، الصيام، الصدقة. انطلق في معركة تحرير قلبك من الحتة السليمة من قلبك، من العبادة اللي لسه بتحبها. دي اول حاجة هنبدأ بيها في ال10 يا جماعة. اوعى ترفع الراية البيضاء، اوعى تقول مشغول يا رب وتخرج من ال10 قلبك محتل زي ما هو. اوعى تخرج قلبك بعد ال10 زي قلبك قبل ال10. لازم نخوض المعركة دي يا جماعة، دي اكبر معركة هناخدها، وكل واحد مننا معاه سلاح الالتحام بتاعه اللي هو ذكر الله. فهي ايام ذكر لله سبحانه وتعالى. اول حاجة ان رمضان 30 يوم، دول 10 ايام. يعني رمضان كان يحتمل الفطور، الايام دي لا تحتمل الفطور، لازم تكون جاهز وقلبك مشحون من قبلها. تاني حاجة ان رمضان الشياطين مصفدة فيه، فانت ما بتواجهش غير نفسك. انما 10 ذي الحجة الشيطان متجنن فيه، شقى عمره بيتحرق كله في 10 ايام، بالذات يوم عرفة، فالشيطان متجنن فيها. فانت بتواجه معركة حقيقية، فانت لازم تستعد لمواجهة الشيطان، لازم تستعد ان يبقى في تسونامي تدمر ابليس. خد بالك، حصل حصونك كويس قبل 10 ذي الحجة. ايه ابواب الحصون بتاعت القلب؟ ورد القرآن بتاعك باب من ابواب الحصون، لو اتفتح الشيطان هيدخل منه. لو سبت القرآن، لو سبت القرآن، ذكر الله وورد الذكر بتاعك لو اتفتح الشيطان هيدخل منه. تكبيرة الاحرام والصلاة على وقتها، ده بحسن لو اتفتح الشيطان هيدخل منه. يا اللي راح منك رمضان، يا اللي ما عبدتيش ربنا في رمضان، يا اللي نمت اكتر ليلة كل الناس قالت انها ليلة القدر، يا اللي قلبك مقهور على رمضان، جالك فرصة تعوض كل حاجة، جالك فرصة تبدأ من جديد بداية مع ربنا اخطر ما تكون، جالك فرصة تبقى ملياردير من اولها.